अस्सलामु अलैकुम सामीन। इस वक्त हम मौलाना कारी मोहम्मद अली जान सआदती अमीनी की तिलावत कलाम पाक पेश कर रहे हैं। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसनतुन लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर वज़करुल्लाह कसीरा। ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا وعدنا الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
وكفى الله